10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Game and Technology. عسلامة، مرحبا بكم مستمعينا الكرام، مستمعي راديو مرناقية ومستمعين Game and Technology في حلقة جديدة. معكم امين كالعادة. حلقتنا spéciale كما عودناكم في كل حلقة، معناتها باش نحكيو مع ضيوف spécial. اما اليوم مانيش باش نقول لكم على الضيوف اللي جبت لكم توا، خليكم على ال pause musicale Marshmello Alone. بعد باش نرجعوا نحكيو مع الضيوف نتاعنا اللي جاوا اليوم باش نحكيو معاهم على ال gaming وعلى برشا مواضيع. نستناو تعليقكم و les commentaires نتاعكم على manouba.radiomgs.tn وعلى صفحتنا فيسبوك راديو مرناقية. نخليكم مع Alone Marshmello. انا راجعين. رجعنا لكم مستمعينا الكرام، وكما قلنا لكم ومعنا زو ضيوف، معناتها زو ضيوف spécial شويه، زو ضيوف عندهم chaîne يوتيوب ويعملوا في فيديوهات تحفونين برشا. اما انا تو مانيش باش نعرف لكم بالضيوف نتاعنا، باش نخليكم على الفيديو الاولاني نتاع الضيف الاولاني باش يعرف روحه بروحه، معناتها من بعد ندخلوا معاه نحكيو في الموضوع طول. خليكم على الفيديو. رسمي تحكي معناتها انت توا. الفيديو نتاع اليوم باش نحكي على اكثر حاجات معناتها annoying، فهمتي، تنرفزني شوي. Bon، انا معناتها سبق وعملت فيديو شبه الفيديو هذا، هاكا انزلوا هنايا، فهمتني، يعني في البلاصة هذا. تقريبا عرفتوا ضيفنا الاولاني في الحلقة نتاعنا ذي، donc نرحب بضيوفنا. عسلامة ومرحبا بكم، ايهاب ومحمد حامد. السلام ايهاب. سلام محمد امين. لاباس عليك؟ الحمد لله، شنو شنو احوالك أحوالك؟ انت؟ الحمد لله لاباس. وكنا تو مع الفيديو نتاع محمد حامد، بالرسمي تحفون برشا، اكثر حاجات تنرفزك. اهلا بيك محمد. عسلامة، لاباس؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، عايش. ايش عامل؟ والله يعني. اوكا قدمت روحك بالفيديو معناتها من غير ما اي. باهي، كان تقدمونا شوية رواحكم للمستمعين معناتها اللي يسمعوا فينا، اعطونا لمحه صغيرة على رواحكم. نبداو بإيهاب. عسلامة، مرحبا اللي يسمعوا فينا الكل. انا ايهاب حاج علي، معناتها نسكن في اريانا. بديت ال chaîne اليوتيوب تاع عندي عام بالضبط، تحكي 9 شهور. جاتني الفكرة من des youtubeurs معناتها توانسة نرى فيهم عاملين جو، يعملوا في des vidéos، عندهم عباد تتبع فيهم، ومعناتها نحسهم معناتها عاملين جو في الحاجة اللي يعملوا فيها، وبديت نتغرم بها معناتها بشوي بشوي. انا توكا عمري 19، تقريبا ندخل في 19 كاو معناها. وين تسكن؟ اريانا. نتشرفوا ايهاب. تو كان نمشيو لمحمد حامد، كان تعطينا لمحه صغيرة على روحك. عسلامة، انا اسمي محمد حامد متيبع، نسكن في رادس. ساعة قبل كل شيء نحب نشكركم معناتها على الاستضافة معناتها الراديو من غير نتاعكم. مزية. Bon، انا عندي معناتها chaîne يوتيوب اسمها جيجو معناتها كل شيء. Bon، نعمل des vidéos معناتها quelque soit gaming، نعمل vlogs زاد، des reviews معناتها متنوعه، فهمت. ان شاء الله معناتها كل مرة كيكا نشوفوا معناتها فكرة جديده، وديما معناتها نكونوا créatifs في خدمتنا وكل شيء. بديت اليوتيوب معناتها توا presque عندي 7 شهور. تغرمت معناتها خاطر ثم youtubeur معناتها من برا اسمه PewDiePie، عجبوني معناتها الفيديوهات اللي قلت فيهم، وعجبتني معناتها الطريقة نتاع المونتاج نتاعو وكل شيء كاو. حبيت تعمل كيفه معناتها. اي صح. والله حاجة باهيه معناتها كي نلقاو توانسة ياخذوا كي عباد بالحق professionnels في ال domaine gaming ولا في les chaînes gaming، و plutôt معناتها حاجة باهيه اللي حامد يعمل فيها، محمد حامد، اللي هو ماهوش كان ال chaîne نتاعو كان ال gaming ولا عرفت يعمل gameplay معناتها. Déjà انا رينا الفيديو اللي كنا نسمعوا فيه قبيله، اكثر خمسة حاجات معناتها ما يحبهمش، معناتها اكثر حاجة Annoying. annoying يصيروا لك، اللي هو نتصور يصيروا لاي واحد تونسي déjà ولا اي jeune تونسي. وهذا حاجة باهيه برشا معناتها اللي العباد ماهيش قاعدة concentrée على juste على domaine واحد، وان شاء الله كي gaming معناتها يتطور وفزيت حاجة باهيه برشا. باهي، كان ايهاب عنده تفضل نعطيك كلمه. هي راهو باش نجاوب عليك، راهو مش باهي كي يشد واحد ما عندوش chaîne يوتيوب، مش باهي كي يشد في ولا واحد حاجة بركة معناتها gameplay gameplay gameplay، مش باهي. حتى الفانيت بداو يفدوا، و déjà ال gameplay تقعد برشا معناتها بالنص ساعه، بالساعه. بالساعة معناتها نتاع بالضبط. jeu ولا. هذاك عليه لازم الواحد مثلا ماذا بيه ديما يبدل معناتها كل مرة حاجة جديده، كذا كذا، دي شوية ريفيوات على شوية. شوية عملت معناتها. gameplay ات انت؟ عملت، عملت vlog ات معناتها زوز برشا. بركة وعملت زوز gameplays والباقي الكل معناتها نحكي على hardware، معناتها كيما نقولوا نعطي فكرة لبرشا عباد معناتها شنو هي ال côté hardware معناتها. من بعد باش نحكيو فاهم عليها فيهم؟ على ال hardware ان شاء الله. بالضبط. فسر لنا برشا حاجات. وديما في les événements نعمل des vlogs وكل شيء، ديما موجود معناتها في les événements وديما نصور. توثق معناتها في التصوير، هذه حاجة باهيه برشا. هذا كان juste l'introduction نتاعنا الاولانيه، معناتها باش نقدموا الضيوف نتاعنا، باش نحكيو معاهم ان شاء الله على ال gaming، على كيفاش بداو ب les chaînes YouTube نتاعهم، شنو هي الحاجات اللي ناويين يعملوهم بعد اليوتيوب، وباش نحكيو زاد شنو هي les jeux اللي قاعدين يلعبوا فيهم. بعد باش نحكيو مع ايهاب زاد على ال hardware وعلى برشا حاجات اخرين. هذا الكل على manouba.radiomgs.tn وعلى صفحتنا فيسبوك راديو مرناقيه. خليكم مع pause musicale خفيفة وقصيره شويه، 21 Pilots، وانا راجعين. يرجعني لكم مستمعينا الكرام، مستمعي راديو برناقية ومستمعين ال gaming وعشاق ال gamer وعشاق كل شيء. حسيلو كما قلنا لكم، معنا زوج ضيوف اللي هما ايهاب بالحاج علي ومحمد حامد. تيبع. تيبع، تيبع صعيبة شوية اللقب بس OK. كما قبيل المستمعين اللي ما كانوش يسمعوا فينا توا دخلتوا علينا، عملنا تقديم الايهاب وتقديم محمد حامد، معناتها عطونا لمحه صغيرة عليهم وكيفاش بداوا في اليوتيوب، وين يسكنوا، وين قداش عمرهم، وكل حاجة ذيك الكل اللي حبوا تعرفوها. كما نعرفوها question and answer. توا باش ننتقلوا للحوار الثاني اللي باش ندخلوا طول فيه، اللي هو على ال gaming على واليوتيوب، معناتها زوز باش نحكيو فيهم في موضوع واحد، اللي هو كيفاش معناتها بديت، معناتها كيفاش وليت gamer plutôt، معناتها من وقتاش، كيفاش. معناها ما نعرفش، يقول لك ال gamer توا معناتها كي يكبروا، ما فما عباد تلقاهم من الصغر هما يبدوا يلعبوا. كان ايهاب ومحمد تعطونا كيفاش، معناتها اعطونا لمحه على ال gaming وشنو هي انتم مفهوم ال gaming عندكم. نبداو بمحمد ميسالش. Bon، بالنسبة لي انا معناتها تغرمت بال gaming وقت اللي كنت صغير، معناها كيف الناس الكل فهمتني، معناتها وهما صغار فهمتني كلي يشوفوا. باش بديت تلعب، معناتها بديت تلعب ب les consoles، ما نعرفش، l'Atari؟ انا دوب ما بديت معناتها بديت ب l'Atari ومن بعد PS2 ومن بعد PC. طول قفزت لل PS2؟ فماش PlayStation؟ لا لا، انا طول direct level 2 عايش. ايه. انا بديت ال gaming من الاول كما نقولوا ب console Atari. Tetris. Tetris، ومن بعد تطورت لل Nintendo، ومن بعد رحلة مش نقزت طول كيف حامد، نقزت طول Play 2 و PC من بعد طول معناها. كيف تشوفوا ال gaming معناتها تو في تونس plutôt، معناها انتم كي gamer و plutôt عندكم معناتها des chaînes YouTube وتعملوا les vidéos، les reviews و les updates. نمشيو بحذا، نمشيو نعطيو الكلمة لمحمد. Bon، بالنسبة معناتها لل gaming تويك ماشي ويتطور، اما فما مشكلة نتاع ال connexion، معناها كيما تعرف ال connexion معناتها ما تخليكش، كيما نقولوا كي تبدا تلعب في لعبه ال ping مثلا يطلع فجاة، معناها تبدا مثلا ماهيش stable معناتها ال connexion في تونس ماهيش stable. ولازم معناتها نحن كيما نقولوا اللي نحبوا فهمتي معناتها تتطور ال connexion، خلي معناتها واحد يقعد يلعب à l'aise، و en plus معناتها ال connexion هي اهم حاجة فهمت في الحكاية ذي، خاطر ماك تعرف معناتها. ما غير connexion ما فماش معناتها تنجم تطيح في ال niveau في اللعب. اي. شنو هي اللعبة اللي تلعب فيها انت محمد؟ انا نلعب في jeu اسمه League of Legends. معروف هذا ال LoL، نحن basé l'émission تاعنا على ال LoL. انا déjà من addicted ال LoL. حضرت في événement ات قبل؟ مشيتش معناتها؟ قبل معناتها عندي 3 سنين التالي معناتها زرت دار الشباب هذايا. جيت وقتها انا و TGTV، معناها هما community نتاع gaming في تونس. في l'événement اللي صارت في دار الشباب هذايا؟ اي. اي، وقت عملوا tournoi. Battle هذيك. Battle Doom. Battle Legend. Battle Legend. هذيك هي first edition، وقتها partenaire في دار الشباب تاع مرناقة. وقتها جيت حضرت، عجبتك؟ عملت جو؟ اي، عملت جو معناها وكان نهار تحفون برشا. من وقتها ما حضرتش événement ات اخرين؟ مشيت معناتها des événements معناتها نتاع انيم وكل شيء كيما كوسمانيا. لا لا، بالنسبة لل gaming معناتها مازلت فهمت. باهي ايهاب، اعطينا les événements اللي مشيت لهم وشنو قاعد تشوف ال gaming في تونس معناتها، est-ce que ماشي يتطور ولا مش هو؟ باش نبدا نحكي على ال gaming، ال gaming توكا في تطور كبير برشا كما نقولوا نحن. باش نجاوب على حامد، نقول توكا هما فما توكا يحبوا يدخلوا ال fibre optique و déjà هو مش موجود معناتها في البلايص الكل. و les événements اللي حضرت عليهم presque نجم تقول ما غبت في حتى événement، ديما موجود. يمكن مرة ولا اثنين غبت عليهم، معناتها presque من 2000 2014 وانا تو نمشي في كل event تلقاني موجود معناتها. تقريبا انت زاد مع TGD TGD. Tunisian Game Developer. ومع توا وليت normalement Comic-Con في ال organisation. Juste ايه، دخلت معاهم معناتها في l'événement هذيك. مازلنا باش نحكيو شوية على ال gaming. انت شنو تلعب؟ مع هو قال لنا حامد يلعب في League of Legends. انا يمكن برشا عباد ما تعرفنيش من قبل، انا بديت نلعب في jeu اسمه MTA في من بديتها من قبل الثوره. MTA؟ GTA San Andreas اما لكن online. Déjà انا اول admin عربي معناتها في MTA، وخذيت معناتها succès باهي فيها، لكن ما لقيتش فيها مستقبل معناها. قصيت عليها معناتها. بالضبط. بخلاف MTA؟ بخلاف MTA لعبت شوية League of Legends وشوية معناتها les jeux FPS والجو هذاك. باهي، توا domaine gaming في تونس est-ce que فما معناتها مستقبل فيه؟ قاعد تشوف les événements اللي قاعدين يصيروا، قاعدين ماشيين يتقدموا يتطوروا على قبل، والا مازال ما نتقارنوش نحن و l'Europe؟ والله من قبل ثم من قبل تو مازال عندنا problème هو نتاع l'organisation. ديما تلقى problème ات في اي événement، لازم تلقى problème. معناتها ما حضرتش في حتى événement ما فما حتى problème. حتى اكبر les événements في تونس ديما يصير فيهم problème ات كيما ال retard بساعه، بساعتين، برشا حاجات معناها. علاش صعب ال retard هذا؟ est-ce que mal organisateur والا les conditions اللي موجودين في تونس ما تخليناش؟ Les conditions اللي في تونس ما تخليش الوقت يبدا في وقته كما نقولوا نحن، معناها لازم ديما موجود ال retard، ديما حطها قاعدة في مخك. و déjà معناتها يمكن تنجم تقول حتى من l'organisateur، حتى قد ما يعملوا مثلا، قد ما يعمل l'organisateur باش يقرا حساب مثلا يبدا 10 ويحط العباد ماضي الساعه. فهمتك. ديما يقعد ال retard معناها. باهي، نرجعوا لمحمد. محمد، حكينا شوية على chaîne اليوتيوب نتاعك، خلي العباد تعرف chaîne اليوتيوب شنو المحتوى نتاعها الاساسي. باهي، بالنسبة لل chaîne اليوتيوب نتاعي، معناتها انا اول ما بديت نحكي على jeu League of Legends. هي بودكاست معناتها، فهمتني، نقف قدام الكاميرا ونحكي معناتها على ال jeu هذيك، وبالطبيعه معناتها بطريقة طريفه وكل شيء، فهمت، معناتها باش اللي يتفرج يعمل جو. يعمل جو كما قال هي باش نسألك، قد من وقت بديت تلعب انت في ال LoL معناها؟ Presque عندي عام هكاك معناتها. ال division بتاعك شنو؟ تويك ال division تاعي silver 3. في علي ال question ات هي، قاعد نتفرج فيك يعني، يعطيك الصحة. ما غير ما نقولوا على ال division صوري هي، ما تنحشموش، تو عندي chaîne اليوتيوب 1500 abonnés وفازيت، est-ce que باش يعمل معناتها يقول لك ايه؟ و bon برونز 5. برونز 5. لا، انا مش برونز، هي برونز. لا لا. Level 13. مازلت level 14. جملة برك هذه هرده هي. اي، كمل لنا محمد. Bon، معناتها توا باش معناتها اليوتيوب هو معناتها يقعد هواية. عامل منه راس مال؟ سامحني كان قصيت عليك. بالنسبة معناتها اليوتيوب ليه، مانيش عامل منه راس مال. Juste هوايه. Juste هواية على الجو، معناتها واحد فهمتني كلي par exemple واحد باش يمشي مثلا يرسم ولا باش يغني ولا حاجه، هذيك هوايته. انا هوايتي معناتها نقف قدام كاميرا ونبدا مثلا اللي نعمل فك البودكاست هذاك، نحكي على حكاية ونحاول معناتها باش نوصلها، فهمتني، معناتها بطريقة طريفه كل شيء، وباش نخلي معناتها حتى اللي يتفرج يعمل جو معناتها الفيديو نتاعي. سامحني، ال matériel منين تجيب فيه محمد؟ بالنسبة لل matériel، يعني عندي انا كاميرا معناتها نيكون صغيره. Bon، معناتها نحاول ديما معناتها اللي نلم فلوس ت upgrader الكاميرا. اي، نحاول معناتها ان شاء الله معناتها في المستقبل، فهمتني، باش نشري كاميرا جديده. ت upgrader يا جماعة راهو معناتها تشري كاميرا جديده، version خير. اي، مثلا تبدا مش ت upgrader تشري لك carte graphique اكيد باش تفهموا. Processeur قوي. وبالطبيعه معناتها المجال نتاع البودكاست هذا لازم معناتها تكون فما كاميرا صافيه، ولازم يكون معناتها الصوت يكون واضح، فهمت، خاطر ثم معناتها يبدا مثلا فيديو الصوت مش واضح اما الكاميرا باهيه، معناتها يكون problème، فهمت، كبير معناتها. باش تنصح انت العباد، puisque انت دخلت في ال domaine يوتيوب و domaine ال gaming والفازات هذوما، شكون نصحك باش تدخل الساعه؟ معناتها بخلاف اللي انت تتابع في اليوتيوب الكبار، اليوتيوبر اللي توانس معناتها اللي موجودين في تونس، كيف تشوف فيهم؟ Est-ce que قاعدين يمشيو في الثنية الصحيحة في domaine ال gaming؟ Est-ce que قاعدين يهزوا في domaine ال gaming plutôt والا ما همش قاعدين يهزوا في domaine ال gaming؟ وانت توا باش تنصح العباد الصغار اللي معناتها يحبوا يعملوا chaîne اليوتيوب والا يدخلوا يعملوا فيديوهات هكا نتاع جو ولا نتاع des reviews ولا؟ معناتها اللي يحبوا يدخلوا في ال domaine هذايا، كي يدخل معناتها يحاول يدخل. Qualité باهيه، فهمتني، معناتها مش شكل اللي اي فهمتك، معناتها يبداها professionnel، يبدا haute qualité باش ما يغلطش، والا حتى اللي باش يتفرج فيه يتفرج يلقى صافيه، يلقى حاجة باهيه، يلقى فما background تحفون هكا ولا هي؟ بالضبط. مش كيما الفلوجات نتاع هي يا جماعه، ردوا بالكم. علاه؟ لا، من الاول انا بديت ب qualité باهيه، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. هي منين جبتهم matériel انت؟ على خاطر عندك كانون كما نعرفوا plutôt غالية شوية الكانون هذا. اه، غالية غالية برشا، مش شويه. Déjà انا ما عنديش معناتها كيما نقولوا sponsor ولا حكايه. Exactement، هذاك علاش باش نسالك. انا معناتها من قبل انا مغروم، بديت بكاميرا صغيرة ب 200 دينار، بديت بها هي معناتها بال son بكل شيء، حتى في الصيف معناتها قاعد نخدم في الصيف ونجمع الفلوس حتى اللي وصلت شريت الكاميرا هذيا معناها. والله يعطيك الصحة، معناتها خدم هو انت حامل. بالذراع. كيف دبرت الكاميرا؟ انا معناتها شريتها لي وقتها امي، فهمتني. والله يعطيك الصحة، dédicace محمد، يعطيك الصحة معناتها اللي تعاون فيه ولا يتعرفونا، معناتها كي نلقاو ال parents كي يعاونوا. اي، انا ال parents نتاعي معناتها يشجعوا فيا، فهمت، يقولوا لي ان شاء الله. يتفرجوا في الفيديوهات نتاعك؟ يتفرجوا، كل فيديو نهبطوا لازم نوريه لهم. قبل هذاك ال analyse بالاول لازم يعملوا conseil. والله c'est bien معناتها كي نلقاو على الاقل famille يعاونوا ولادهم باش يعملوا حاجة هما يحبوها والا هما يحبوا يوصلوا فيها، او على الاقل تلقى امك ولا ابوك يقول لك يعطيك الصحه، خير من اللي تلقى واحد ولا 1000 واحد يتفرج فيها يقول لك مش باهي ولا حاجة هكا. Bon يا جماعه، طولنا عليكم بالك، حكينا برشا ما حكيناش برشا، حكينا برشا ما حكيناش برشا. حسيلو باش نخرجوا في فصل غنائي، pause musicale كالعاده. نستناو في les commentaires نتاعكم وتعاليق ولا اي حاجة تحبوا تقولوها على manouba.radiomgs.tn وعلى صفحتنا فيسبوك راديو مرناقيه. اي dédicace، اي معناتها غنية تحبوا تسمعوها، تنجموا تقولوها لنا معناتها على ال commentaire في ال site web ولا تبعثوا لنا في message في الفيسبوك. تو خليكم مع روبن شوي، روبن مع Sugar، وهنا راجعين باش نحكيو على التكنولوجيا مع ايهاب. يرجعنا لكم مستمعينا الكرام، مستمعين ال gaming، مستمعي الراديو بالمرنقية. كما قلنا لكم كنا نحكيو مع صديقنا ايهاب بن حاج علي ومحمد حامد متيبع، اللي كنا نحكيو معاهم على les chaînes YouTube، على ال gaming، كيفاش دخلوا ال gaming، يشوفوا كيفاش يشوفوا في l'événement في تونس. توا باش نمشيو نحكيو معاهم الماركات اللي قاعدة موجودة في تونس، كيما سكوب، كيما ميجا بي سي. شنو انتم est-ce que قبل، كيما قبل ما فماش هكا ماتريالات؟ انت قبيلة محمد قال لنا ما فماش معناتها matériel تبدا باهيه نتاع haute qualité باش تخدم بها، لازمك تخدم بحاجة haute qualité باش العباد تعجبهم. توا كيفاش تشوفوا في ال marché tunisien؟ معناتها est-ce que ça va في ال matériel gaming؟ Est-ce que فما sponsoring ولا قاعد يدور على les vidéos نتاع العباد اللي قاعدة تهبط فيهم؟ Est-ce que فما معناتها خدمة واضحة من الشركات الكبار ولا لا؟ نمشي لمحمد الكلمه. Bon، معناتها تحسن هو، فهمت، خير من قبل. مثلا كيما نعرفوا الميجا بي سي معناتها عندها des matériels تحفون على الاخر، ويعملوا في زاده معناتها في sponsor مع des youtubeurs كبار وكل شيء. ما يعملوش، في بالي ما juste معناتها يسبونسوريو les événements ب les PC نتاعهم، هكا ولا إيه؟ بالضبط، معناتها يسبونسوريو، ما نجمش نقول sponsor، يعاونوا معناها. كيفاش يعاونوا معناتها؟ معناتها انت حاجتك بحاجة يعاونوك عليها ما معناتها est-ce que ريتهم في ايفينمونات قبل ولا لا؟ اي، déjà ديما موجودين. قول لنا على l'événement اللي ريتهم. ميجا بي سي عملت اكبر stand نتاع في السيب نتاع منو، déjà فما برشا برشا عباد كان موجود في ال stand تاع ميجا بي سي، و déjà عملت surprise كبيرة برشا في الكوميكون، معناها جابت ماكينات قوية برشا، جابت معناتها باش نجموا يعملوا stream وباش يجربوا ال jeu نتاع Veterans اللي خرجتها TGD، معناتها وبرشا معناتها في كل بلاصة تلقاها. Déjà رينا الماكينة اللي خدمت بها في الكوميكون، بالرسمي ماكينة مش هذيك تلعب بالرسمي. حكينا قبل ال sponsoring تاع في ليفينمونات، كيف تشوفها ايهاب côté matériel سكوب وعلى في ليفينمونات اللي حضرتهم انت؟ تويكا قبل مش كيما تويكا، كيما مثلا نعطيو كمثال سكوب انفورماتيك قاعده تتعاون برشا في les événements جدد هذوما، معناتها تتعاون قد ما تنجم، ومش كان هذا بركه، معناتها مش ثم برشا اخرين كيما حتى ميجا بي سي سبونسوري des événements، اما لكن يمشيو الكلها تمشي على السمعه، معناها ما تسبونسوريش اللي يجي، معناتها تكون événement منظمة بالكدا، معناتها يتاكدوا من l'organisation خاصه. باهي، كان تعطينا لمحه على ال hardware اللي انت تعمل فيهم من ال review مثلا نتاعك في ال chaîne نتاعك يوتيوب، اعطينا لمحه صغيرة على الفيديو اللي موجود. انا نعمل في des vidéos نتاع des reviews نتاع des قطايع من عند نخوة، مثلا من ميجا بي سي ولا من سكاي ميل. Déjà عامل des reviews على carte mère نتاع ال gaming الجديد هذيك نتاع MSI Z170 A Gaming Pro Carbon، و déjà عامل شوية على souris و clavier Prox، وان شاء الله معناتها باش نزيد نعمل اكثر معناها. وكيف معناتها يعطيكم القطعة وانت تعمل عليها review على روحك؟ هاي بالضبط، مثلا ناخذ قطعه نعمل عليها review كما مثلا ندق الجوي انا فيها، ومن بعد ترجع لهم كما نقولوا نحن، معناتها مش sponsoring معناتها ترجعها معناتها ترجع juste تجربها. تجربها. وتعطي les négatifs و les positifs في المكان هذيك ولا في القطعة هذيك، ومن بعد انت ترجعها. بالضبط. وهذه تعاون زعما ال sponsoring ولا؟ والله قاعدين يستغلوا في ال community gaming ولا est-ce que قاعدين يعاونوا في ال community gaming؟ تنجم تقول يعاونوا، تنجم تقول يستغلوا، اما لكن الاكثرية يعاونوا. راه مثلا انا تكا كان ما عطاونيش هما القطعة هذيك باش نعمل عليها review، ما نجمش ناخوها باش نعمل عليها review ونعطي الحاجات الباهيه وباش نجربها وكجو هذاكم الكل. و déjà معناتها ما نجموش نقولوا معناتها يستغلوا، خاطر هم ما نجمش يعطيك قطعه ب 450 دينار مثلا، 500 دينار وتوصل حتى المليون، وهو ما يربحش منك برشا معناها. Bon، هو ينجم يربح منها راه، خاطر تفرج فيها 1000 ولا 2000 ويجيو معناتها العباد تشريها على مش الكل يشريها. Quand même كي يشروها 10 ولا 5 عباد ما تعرفونا برشا. بي عندنا ضيف اخر نحن، صديقنا وائل اللي هو déjà في دار شباب مرناقية ونعرفوه هو يلعب برشا League of Legends. وائل، كنت تقول لنا تو كنت تسمع في زميلنا ايهاب ومحمد معناتها حكيوا على ال gaming واليوتيوب، كيفاش تشوف؟ est-ce que انت تشوف اليوتيوب ينجم يعاون في les jeux vidéo في تونس؟ معناتها ال gaming في تونس ينجم يخدم اليوتيوب ولا ما يخدمش؟ ينجم يخدم، خاطر فما برشا، كي نشوفوا فما برشا عباد مثلا تلعب طرح وتهبطوا على اليوتيوب باش تحب تشوف، مثلا انا لعبت طرح هبطوا على اليوتيوب، نحب نشوف كل واحد قال عليا، مثلا انا خايب، انا باهي، كل ياخذ رايه نحب نقول. كل واحد يعطي رايه معناها. باهي، انا باش نعطيكم point de vue اخرى. مثلا انا عملت طرح في اللول وهبطته، فما عباد باش يجيو معناتها يضيعوا وقتهم يتفرجوا في الطرح هذاك ولا باش يتفرجوا في الفيديو هذاك، ويقعد يتفرج فيه وياخذ الحاجات positives و négatives، ولا زعما على خاطر تنجم كيما يجوك عباد باهيين كيما يجوك عباد خايبين راه. هي صحيح، انا مثلا في حياتي عمري نتفرج في الالعاب، اما ما نحبش نتعلم من عندهم، هم نحب نتعلم وحدي. مثلا معناتها كي انا لول كي بديت نلعب فيها ما مشيتش تفرجت في فيديوهات في يوتيوب باش نتعلمتها كل شيء وحدي، مشيت سبيت لول وبدي كل بشوي بشوي نلعب contre bot، وراني صاحبي من الاول كيفاش نبدا نلعب وكل شيء، ومن بعد بديت نلعب لول وبشوي بشوي وما عنديش حتى مشكلة بالنسبة لي. هي حاجة باهيه والله، يعطيك الصحه. معناتها كيفاش فماش عباد تتعلم وحدها اوتوماتيك، على خاطر presque كلها تلقاها تمشي يا تتفرج في اليوتيوب والا تمشي تسال صاحبه، معناتها واحد من صحابه اللي يلعبوا في اللول ولا اي واحد. وفما قليل، معناتها فما catégorie معينة تلقاه يصب ال jeu وحده ويستكشفها ويلعب بها، ومن بعد كي يعرفها ويفهمها بالكدا يمشي يتفرج فيها. ايهاب، عندك الكلمه. باش نجاوبك، باش نقول لك حكايه، هي راه كان باش تتعلم من بلاصة اخرى مثلا يوتيوب ولا حكايه، ساعات تنجم تكون باهيه، تنجم تكون خايبة راه، خاطر مثلا اللعبة تحلى كان كي تكتشفها وحدك. معناها كان تشوف فيديو اخر تنجم تقول تمصات، تعرف l'histoire نتاعها وكل missionات باش تمصات، معناها لازم انت تحارب باش تشوف ال mission هذيا شنية، تفهمها، تفهم l'histoire نتاع ال game، برشا حاجات معناها. اي صحيح ولا يعطيك صعب، معناتها فما برشا عباد يحبوا يتفرجوا في اللعبة قبل ما يلعبوها ولا même pas يلعبوها، juste يتفرجوا. و déjà اهم حاجة هو كل الدراما كما cinématique الصغيرة اللي من الاول، هذيك اهم حاجة في ال game. ديما ذيك معناتها الكل في الكل، هي اللي تعطيك لمحه ال game معناها. Bon، كل واحد وكيفاش يشوف فيها الحكايه. كيفاش تشوف فيها انت محمد؟ Bon، معناتها est-ce que، سامحني لحظه، est-ce que ناوي تعمل كي تصب des jeux تلعب بهم وتهبطهم gameplay ولا تعمل live ولا حاجة هكايا؟ Puisque انت رينيك عملت فيديو على داناب ربحت فيه تليفون من عند سامسونج ولا من عند داناب، معناتها يعطيك الصحه، حاجة باهيه. شنو ناوي تطور في ال chaîne اليوتيوب نتاعك؟ كيفاش ناوي تولي تعمل؟ Bon، ان شاء الله معناتها انا باش نحسن في ال connexion نتاعي، نحب معناتها نحسن فيها باش نولي نعمل des live stream، مثلا ناخذ League of Legends نعمل عليها live stream ونعمل مثلا custom game على العباد، معناتها فهمت كيفاش؟ ننفيتيهم، ننفيتيهم نجيو نلعبوا الناس الكل مع بعضنا ونعملوا جو وضحكه وكل شيء. ومعناتها ان شاء الله زاد باش نعمل des gameplay معناتها في المستقبل. وناوي ان شاء الله معناتها، خاطر انا تو باش نقص معناتها على اليوتيوب شويه، ومن بعد ان شاء الله باش نعمل عوده بقوة كما يقولوا. ان شاء الله. باش تقص؟ باش نقص خاطر توا باش نحسن معناتها، فهمتني، في الديكور وفي الكاميرا وكل شيء، فهمت. حاجة باهيه، معناتها تحب تبدل ال qualité نتاع الفيديو نتاعك. Bon، نحب نشكر معناتها. اي، اشكر، ما يسالش. نحب نشكر معناتها فوزبال هذايا، معناتها site على الانترنت يشجع معناتها في الشباب وكل شيء. اتا ايهاب معناتها يزيد يحكي لكم. فسر هنا فوزبال. هذه فوزبال network جديدة تحلت في تونس من عند حسان الوائلي. هذايا معناتها طفل بالرسمي يعاون برشا. déjà انا عطاني زاد ميكرو باش نجم نحسن qualité son. حتى انا معناتها زاد كيف كيف، شبعت لي ميكرو، فهمتني، معناتها باش نحسن في ال qualité son كل شيء. علي هو معناتها الميكرو. اي، هو معناتها يعطيه الصحة، اي، باش يشجع. هو يشري ويعطيك الميكرو وانت. هو معناتها يعمل في هذا، يشجع معناتها في ال youtubeurs، فهمتني، كل شيء باش. معناتها خاصة الصغار في العمر. بالضبط، ال youtubeurs الكل معناتها، اللي جدد الكل معناها. voilà، c'est bien. هذاك علاش معناتها يحب يوري qualité باهيه نتاع يوتيوب في تونس باش. déjà هي الاولى، من الاول بدات فكرة نتاع اجاريو، كانت تعرفوها الناس الكل. هو كان موقع ترفيهي. كان موقع ترفيهي من الاول، بدا باجار ومن بعد بدل معناتها زاد برشا حكايات اخرين، ومن بعد ردها network يعاون بها في العباد. والله يعطيه الصحة معناتها. نقدموا له تحيه. نقدموا له تحيه، ان شاء الله كان تسمعنا نقدموا لك تحيه، على خاطر بالرسمي ما فماش برشا عباد كيفك قاعدة تعاون في الشباب وتعمل في حاجات معناتها كيما هكا باش تطور اليوتيوب، ولا العباد اللي jeunes قاعدين يخبوا يعملوا معناتها فيديوهات على اليوتيوب والا يعملوا chaîne اليوتيوب. تو مازلنا معناتها باش نحكيو اكثر على ال gaming وعلى اليوتيوب، اما بعد الفاصل الغنائي هذايا. معناتها خليكم تسمعوا pause musicale حلوة ياسر. بعد ال pause musicale، كما قلت لكم تدخلوا لموقعنا manouba.radio.mgs.tn، تلقاو فيه les commentaires اللي تحبوا تعملوهم، والا تبعثوا لنا message فيسبوك. معناتها ايهاب قاعد يضحك، ما نعرفش علاش بك تضحك ايهاب. لا، déjà قاعدين نحكيو من بعد نزيد نفسر. هو تنقول لك ايهاب يضحك على خاطر. هي message، قول لنا على خاطر شنو يضحك. معناتها على الميكروفون، خاطر كيفاش في تونس، فهمتني، يبيعوه غالي معناتها هذاك، اما كي يشوبيه من برا يكون ارخص، فهمت. اي مو مش دينار ولا 2000 فرنك. مش مشكل 35000. لا، 5000 فرنك. ايه، معناتها بال les taxes بكل شيء، مو معناش اورو، مشكلة اورو. لا، يتكلف الكل في الكل حكاية 5000 6000، اما كنت تبيع في تونس، déjà في نهج اثينا مشينا نسالوا فيهم قام ب 60 و 50 دينار. ايه، هذاك هو الربح و transport، مش transport، اي هو عادي دخلك transport، فيقول لك جايبها لك من فرنسا ويحسب livraison. livraison، exactement. يقول لك ولا تحب تقعد تستنى مثلا باش يجيك هذاك. بعد تستنى شهر. هما déjà معناتها في السيتات نتاعهم يقولوا لك معناتها تحب 30 jours ولا 15 jours ولا. اي، فهمت، معناتها انت كل ما تختار مده اقل يزيد الفلوس. اي. نحن مازلنا ما طورناش في تونس، ما عندناش carte bancaire، ما عندناش PayPal. صحيح. ما عندناش برشا حاجات. حسيلو يا جماعه، خليكم مع pause musicale، وبعد باش نرجعوا لل finish باش نحكيو مع محمد وايهاب، وباش تكون ان شاء الله finish تحفونا برشا. خليكم مع كيجو في Firestone، وانا راجعين. كما قلت لكم، نستنى في تعليقكم على manouba.radio.mgs.tn وعلى صفحتنا فيسبوك راديو ويب مرناقيه. خليكم مع ال pause musicale الحلوة ياسر وانا راجعين. يرجعني لكم مستمعينا الكرام، مستمعي الراديو ويب المرناقية ومستمعي émission Game and Technology. نعاود نذكركم يا سامحوني يا جماعه، نعاود نذكركم يا جماعة بال les invités نتاعنا اللي هو ايهاب حاج علي ومحمد حامد متيبه. بي كنت تحكي لنا على الفيلم اللي عملته exactement، Flash Risk. نحن من الاول جاتنا فكره، من الاول بديت انا ومحمد عزيز حفحوف، déjà يمكن برشا عباد تعرفوا. بدينا شو التوانسة الكل مغرومين بالتمثيل، و déjà قابلت انا ومحمد عزيز حفحوف وقلنا علاش ما نعملوش فيلم باهي معناها، وبدينا نلمو ودخلنا معنا محمد عزيز كريمي وجيجو اللي هو محمد حامد متيبعه وراشد. ما قلنا لكمش على اسم الشهرة نتاع محمد اللي هو جيجو. جيجو. صح، جيجو يا معلم، ظاهر فريش. وانا بالطبيعة ايهاب حمادي عبيد. ومن بعد دخلنا معنا رشيد حمزة اللي هو شهيرة باراجا، ومعناتها بدينا نخدموا. شلابق. شلابق فيروز هش. dédicace المكي. ومن بعد بشوية بشوية معناتها بدينا نخدموا، وقعدنا برشا، بالرسمي قعدنا برشا في التصوير ومونتاج ومن بعد خرجت حاجة باهيه معناها. déjà برشا عباد عجبهم الفيلم وبرشا عباد. Déjà انت نحن تويكا اليوم مثلا هبطنا الفيلم منه غدوه presque وصلوني حكاية اكثر من 50 message معناتها يحبوا يدخلوا معنا في ال partie 2 وكل شيء. فما partie 2؟ اي فما على قريب ان شاء الله. نجم ندخل معاكم؟ مرحبا بك، مرحبا بك، يسمعوا فينا الكل. وشنو باش تعملوا فيه ال partie 2؟ باش نكملوا l'histoire نتاع ال partie 1 هذيك، معناها نزيدوا نتوسعوا فيها. باش يكون نفس ال durée كيكا 11 minutes؟ يمكن لا، يمكن اكثر شوي. هو 11 58. حاجة كيكا. اي نشوف فيه قدام على خاطر 11 دقيقة و85 ثانيه. يمكن باش نزيدوا نطولوا اكثر خاطر نحن ال partie الاولى لكم شوي extrait منها، نحط لكم extrait. Déjà نحن بديناها هذيك juste باش نجربوا معناها نشوفوا est-ce que تنجح ولا لا، و déjà نجحت هذاك باش نكملوا نواصلوا معناتها لن نستسلم. باش نحطوا extrait نتاع فلاش ريسك. باهي، رجعنا لكم. هذايا كان فلاش صغير على فلاش ريسك. شنو هي فاست الفلاش وفاست؟ الفلاش هذيك صارت فيه مشكلة كبيره، كونتاكتتنا Asus نتاع North Africa، كونتاكتيو Mega PC وسيب و SBS وكل شيء على الفلاش هذاك. الفلاش هذاك مش موجود منه كان ثلاثة في تونس. ما هو الفلاش؟ فلاش نتاع Asus هذاك ما تاخذه كما تبيع 1000 carte graphique. كيف جبتوه؟ كيف جبتوه بالضبط. تصور كيف جبتوه؟ Blacklist هاي في l'événement اللي عملتها SBS، و SBS نسيت اللي هي عملت giveaway على الفلاش هذاك معناها وطاح نحن و Mega PC وكذا كذا في بالهم يا سيرو قصة كبيره. شنو هو الفلاش هذاك بالضبط؟ هو flash normal يركب على تليفون، يركب على PC، وفيه مميزات معناها كما شنو المميزات؟ هذيك هي معناتها كيما تنجم تمشي على ال PC تنجم تمشي على التليفون، معناها تحطه من لوطه يمشي جو به. عنده port معين معناها. بالضبط. فما ثلاثة في تونس، عندكم منه انتم لهنا. بالضبط. مليار سومو. رد بالك يا جماعه، ردوا بالكم راه سومو مليار. باهي، معناتها حاجة باهيه كي نلقاو شوية يا جماعة كي youtubeurs يتلموا يعملوا شانيلات يوتيوب ومن بعد يتلموا مع بعضهم ويخدموا فيديو مع بعضهم، مش كيما اليوتيوب اللي قاعدين نشوف فيهم توا عرك ومعناتها صغار. وبالله باش نسالكم حكايه، خاصة باش نسال جيجو. جيجو، معناتها تو انتم واحد يبدا عنده chaîne يوتيوب اما خير ايهاب يحب يتكلم وانا احتكرت عليه كلمه، تفضل ايهاب. نحن déjà من الاول تلمينا مع بعضنا، خممنا باش نعملوا production، معناتها production كاملة فيها برشا افلام، مش معناتها فيلم برك. Déjà مازلنا باش نعملوا برشا حاجات، juste ناقصينا شوية support وكهو. ان شاء الله تلقاو support، تلقاو sponsoring. كيما فلاش ريسك مثلا، انا وايهاب وحفحوف وكريم وكل شيء معناتها وباراجا متفاهمين مع بعضنا الكل، فهمت؟ معناتها خدمنا سيناريو كل شيء، سكريبت معناتها حضرناه مع بعضنا وعملنا فيلم معناتها plus ou moins sympathique عجب العباد وكل شيء. وان شاء الله معناتها ديما نحن بشوي بشوي فهمتني نبداو معناتها بالصفر، فهمتني؟ Déjà معناتها الفيلم هذايا وحدنا بالكاميراوات نتاعنا وكل شيء معناتها حضرناه وبامكانيات بسيطة زاده، معناتها مش شكل اللي ما لقيناش دعم من حتى حد معناتها باش يعطينا matériel ولا حكايه. بدينا خدمنا بال matériel اللي عندنا نحن وبمجهودنا نحن معنا. والله عملنا على رواحنا. ان شاء الله توصلوا فيها معناتها، ان شاء الله تعملوا فيرسيونات اخرين. كان تعطوني، وصلنا معناتها الاختتام الحصة نتاعنا، كان تعطوني dédicace لشكون انت ومحمد؟ Bon، انا معناتها نحب نقدم dédicace لامي وبابا والناس الكل اللي معناتها واقفة معايا على اليوتيوب والناس الكل اللي تسيبورتي فيا زاده. نحب نقول لهم يعطيكم الصحه، بالحق معناتها بدلتوا لي حياتي. ملي كنت قبل معناها انا jamais معناتها قلت راه باش يكونوا عندي عباد فهمني تتبعني وتحبني على اليوتيوب وكل شيء، اما الحمد لله يا ربي. معناتها نشكر الناس الكل اللي واقفة معايا، اللي تسيبورتي فيا بال partage. يعطيكم الصحة الناس الكل، وان شاء الله فهمتني من حسن الى احسن. وكاو هذا كان الختام معناتها. نشكرك على قبول الدعوة ساعة والاستضافه نتاعنا. معناتها ان شاء الله تبدا عملت جو وشفت الراديو نتاعنا وعجبك الراديو نتاعنا. نمشوا لي هي بعدين dédicace. Dédicace لامي وبابا من الاول ولعائلتي الكل وصحابي اللي يعاونوني برشا في اليوتيوب، خاصة اللي تحومت باش يعاونوني بديت. و dédicace لايمن سكوحي ريزنت جوك والكاميرامان وجموع الكل معناتها اللي صحابي، وخاصة باراج شلابق. شلابق. وكاو معناتها. صح شلابق، dédicace ليك. وبالحق زاد ميرسي هي اللي جيتنا من بعيد، معناتها قبلت استضافة الدعوة نتاعنا وجيت حكيت معنا في الراديو. وائل ما عطينا كلمة ختام، dédicace كان. حبيت نقول لك يعطيك الصحة أمين على الاستضافة، ونقدم dédicace للناس الكل اللي يسمعوا فينا، ونقدم dédicace لأمي وبابا والأخوتي والناس الكل اللي نعرفهم. Merci beaucoup يا جماعة، نشكركم على قبول الدعوة. بربي سامحني، نحب نقدم dédicace زاد العام الطاهر، معناها نحب عمي هو، نحب نقول له يعطيك الصحة معناها. عاونك على خاطر يعطيك الصحة. ايهاب عندك؟ ثم لقطة طريفه. تفضل. الرجل العزوز هذاك. اي نحن قاعدين فهمتني وقتها في ال Flash Risk معناتها نصوروا في الفيلم وكل شيء. عرضنا راجل فهمتني، وعدنا باش يبارتاجينا معناتها الفيلم ولا بارتاجيه. كبير هو بس ما يفهم شيء وما يعرفش باش يحكي. انا نحب نقول له كان تسمع فينا معناتها بارتاجي. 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 طلب. dédicace لجماعة الراديو الكل، زميلي سليم، و dédicace لكم انتم اللي جيتوا وحضرتوا، يعطيكم الصحة. Merci beaucoup. ان شاء الله نلقوكم في حصص اخرى نتاع Game Technology، نحكيو على les événements جايين ولا على حاجات هكايا. Merci beaucoup معناتها اللي جيتوا، معناتها خسرتوا وقتكم وتعبتوا، سامحوني كان لا ما تعبتكم. فما حتى قلق، ما يسالش. وان شاء الله في حصة قادمة. معناتها توا يا جماعة نخليكم مع pause مش pause musicale، عاد finish توا. وكما قلنا لكم تتواصلوا معنا manouba.radio.mgs.tn ولا صفحتنا فيسبوك راديو مرناقية. ان شاء الله حصة اليوم اللي مع ايهاب ومع محمد حامد متيبع عجبتكم برشا وعملتوا جو فيها. ان شاء الله في حصص قادمة ان شاء الله نجيبوا des invités خير واحسن وفي ال domaine هذايا يحكيونا زاد على ال gaming وعلى les événements. ان شاء الله يا جماعة في حصة قادمه. خليكم توا مع We Stole the Show، وانا ان شاء الله في حصة قادمة نتقابلوا. الى اللقاء، bye bye. Game and Technology.